معجزات العصر، رصيدة مهداه إلى سمو الشيخ خالد بن محمد بن زايد آل نهيان، كلمات الشاعر علي لفيت الشميلي. لا شك من قبل ابتدي بالشعر وابدأ بالكلام، نبض القلوب المخلصة يا سيدي مسك وعبير. الشعر وقف لك وانا وقفت هيبة واحترام، من هيبتك يا سيدي شعري ومنطوقي خطير. هذا ولد زايد على يده طريق المجد قام، اسمه يجسد معجزات العصر بالوقت الأخير. يوم امتطى يوم امتطى صهوة جواد المجد وانزاح الظلام، الأرض للأمجاد والتاريخ قامت تستدير. هذا محمد ولد زايد للفخر اسمه وسام، ما يكرهه غير العدو وإنسان معدوم الضمير. فخره فخر واللي رفع سبع السماوات العظام، فخره فخر واللي رفع سبع السماوات العظام. منه معه أو ينظره للغمة العليا يطير. ونجيت أسولف عن وزير الأمن بشده حزام، وجه السعد وافي كأن الخير في شخصه خشير. خالد بن محمد ولد زايد يضيم وما يضام، أمن الوطن بالمختصر يعني لها الشيء الكثير. خالد بن محمد ولد زايد يضيم وما يضام، أمن الوطن بالمختصر يعني لها الشيء الكثير. خالد وفعل الخير من كفه مثل وبل الغمام، تقربه عين الضرير ويهتدي قلب البصير. للجود من كفه سخى ومن يده اليمنى استلام، ولدها معروف للشياب والطفل الصغير. لو وفقره للأرض يضحك له حجاجه كان قام، ما دام به معنى الفرح والعز وإحساس الفقير. خالد بن محمد قتل الإهمال وحي الاهتمام، وإذا اجتمع كل الكبار اسمه منطوقه كبير. ارقى سما يا سيدي ما يلحقك شك وملام، وش تاخذ يدين الشعر من بحر الأمجاد الغزير. خل التعملق والتصنع للعدو والانقسام، تعملق الأغزام غير ومن خلق عملاق غير. طيبك محملنا قسم بالله فوق الالتزام، وإحنا نحبك سيدي والحب من قطع النظير. فيك القصايد سيدي خيل بلا سرج ولجام، كنا الأخيرة الأولة والمنكسر فيهن جبير. يا سيدي بقول لك كلمة قبل مسك الختام، إن الولا فينا من أكبر شخص للطفل الصغير. يا سيدي بقول لك كلمة قبل مسك الختام، إن الولا فينا من أكبر شخص للطفل الصغير.